تكون عم بتسلي لازم يكون معك سكين مقصش حالي، لأنه في قصص أيام بدك تشحل من الشجرة مثل الزيسفون وهيك، وكيس قماش. السليقة بدك تروح ساعتين 3 ترجع على البيت. فإذا أخذ معك كيس بلاستيك، أول شي بلاستيك، وتاني شي بعرقهم، يعني أنت عم تحطهم بقلبهم عم تضربوا الشمس فبيعرق الكيس فبيحرقهم، فبترجع على البيت ما معك شي مسلقه. الأفضل يكون معك كيس قماش، من مال بتحافظ على الطبيعة ومن مال بتجيب معك غلة على البيت. هلا عم ترجع الناس، يعني في اذا بدك جيلين بامهم وابوهم ما بيعرفوا شيء عن السليقه، صار في اكثر حوار مع هالجيل ومع الجيل الختيار ليتعلموا شو هي السليقه. هلا عم نرجع لها. بهيدي الايام خفت السليقه اللي بتتاكل سلطه، يعني يبست. هلا موسم كل شيء ميديسينال، كل شيء طبي، كل شيء زهورات بيخطر على بالك زهورات، هلا موسمها. هون هلا رح نلم قصعين. شوف ها وهون في زعتر. هلا رح نشتغل بالقصعين، نرجع بعدين بنشتغل بالزعتر. القصعين هو نبتة طبية كتير منيحة للأمعاء. وكيف بعرفها؟ بتطلع بالقصعين بتلاقي ورقة رايحة هيك، ورقة بعكسها، ورق بعكس بعض. كل أنواع الزعتريات والنعنع بتطلع هيك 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 هيك. كمان لاحظت ليك وحدة بعكسها، وحدة بعكسها. كمان أعرفها للقصعيني، بدي شم ريحتها. هوليك ريحتهم بشعة، هي ريحتها شي بعقد. من بعد نص أيار صار فيي أنا لم قصعين. لأنه كب الزهر تبعه ومش الحال، صار عندي مواسم للسنين اللي بعدها. الطريقة المضبوطة لتقطف الطيون هو بس تيبس زهرته. أنا بصير فيي أقطف الطيون وما ضروري شله كعبه، لأنه كعبه مني بحاجة له. ماشي. هلا ما رح احطه حد هوديك لانه بدبقهم، فبحطه وحده باللفه تبعي من بعد ما بعد النمله. بعد اهو. وهيدي لمينا طيون ودبقنا ايدينا تيروح الدبق عن ايدينا. ما في شيء بشيله غير التراب. وحيلا شيء بدك تلمه من الوايلد ادبل هيربس حرام تقطفه قبل ما يكب زهر لسنة الجاي. واحد بده يفكر انه انا سنة الجاي بدي اكل وبعدها بدي اكل. رح كون عم فرجيك شيء كتير مهضوم، وهيدي بيقولوا لها زوفة. اكثر العالم بيعرفوها للزوفة. ليه في اقطفها من هلا ورايح؟ لانه كبت الزهر. هي عادة بتكون كلها موف، بقفرها من كعبها خلصت. ماني بحاجة لاكثر، انا ماني بحاجة لشلشة، انا بحاجة لورقة. هالشوكة هي قرص عني او عرق بنية فضيعة بتقلها. اول ما بتكون طالعة بتعمل ورقة كتير هيك ناعمة وحلوة، فبقدر أنا أكون عم سلقها. كل شي بدي سلقه هيك قرص عني مخه بعبه من أول كعبة. ما بحق لي غمي أنا، لأنه هيدا ضل تعطي منه هيدا الشلش مدة 7 سنين. على أول تراب بقفرها هيك وبشيل اللي بدي شيله. كل شي بناكله أدبل أو سليقة في شي بيشبه وسام. مثلا عندك كرات، يلي كل العالم بتعرفوا الكرات في شيء بيشبهه بالربيع، بيطلع مثله بالربيع أول ما بيكون طالع، اسمه عيرون. أنا إذا باكل عيرون، عادة الكرات أنت بتلم بكمية وبتاكل بتقليه مع بعض. إذا بلم ذات الكمية عيرون وباكلها بموت بجرحى قلبية. كتير بيشبهوا بعض. كيف فيي أفصلهم؟ بقطف ورقة وبلم شم ريحتها. وبالإجمال كل شيء سام تبقى ريحته كتير بشعة، بينما ريحة القصص اللي بتتاكل تبقى طيبة، يعني فيك تتنشقها. يعني إذا شميت ريحة الكرات بتشم ريحة ثوم وبصل هيك بتتنشقها، بينما القصص السامة بس تشم ريحتها ما بقت فيك تاخد نفس. صنوبر بري. هلا فيي لمه لأنه خلص عمل الموسم اللي بده يعمله وكب القصص اللي بده يكبها. كل شغلة بدنا نلمها بالطبيعة دايما نحسب حساب إنه بدنا نترك لأنه مش كل شيء لإلنا بالطبيعة، في شيء لغيرنا. فمنلم شوي بنرجع من غير شجرة منلم الكمية الثانية ومندبق مع الهيلة. نحن اليوم عم نسلق بمنطقة بالضنية اسمها إيزال. الضنية عليا إيزال تقريباً عليا شي 900 لل1000. فأغلب القصص التسليق بتاخدهم حسب العلو. مثلاً على من 300 لل1000 بتلاقي قرص عني وعرق بنية وين ما كان، بحيالله منطقة وحيالله ضيعة حتى على الساحل. بينما المخ بعبه ما فيك تلاقي مخ بعبه إلا فوق 1000 وما فوق، يعني من 1000 لل1005.
ما عنده مشكله، بحب بيطلع بالصخور، بيطلع بالرمل، بيطلع بالفي، بالشمس، بس بحب السقعه. فوق ال 1005 ما بتلاقي غير عكوب بكل ضياع لبنان، بتلاقي عكوب يلي هو نوع شوكي، هو اذا بدك جد للارض شوكي. وفي قصص بتختلف حسب التربه بس مش كتير. مثلا في حشيشه بيقولوا لها حشيشه الكلوه، كثير مفيده للكلوه، ما بتطلع الا بالاحراش اللي فيها سنديان وتربه رمليه، بتعيش بالرمل. هيدي من انواع الورد، بس ما بيقولوا لها ورد بري، بيقولوا لها ورديه لانه صغيره ما بتكبر مثل الورد، وزهرتها بتنحط بالزهورات. هلا خلص موسمها، اذا ملاحظ بطلت كثير مزهره، معوده تكون كلها مزهره. بعد يعني على شمسنا طلع بدربنا كم وحده، رح ناخذهم نخلطهم مع الزهورات الباقيه. وتسميه الاعشاب البريه كمان بتختلف، يعني بيجيك في مثلا بالمخ بعبه، في ضيعه بتقول له مخه بعبه ليه؟ لانه بس تلمه بضب مخه بقلب عبه. في ضيعه ثانيه بتقول له قرفايصه، يلي هي بالضنيه هون بيقولوا له قرفايصه، ليه؟ لانه على الارض بيبقى كانه واحد مقرفص، اول ما بتطلع عليه بيبقى كانه واحد مقرفص، فبيقولوا له قرفايصه. في ضيعه بتقول له خس الحجل، ليه؟ لانه الحجل بحب ياكله. مثلا رح اعطيك عشبه ثانيه اللي هي حلبلوب. في ضيعه بتقول لها حلبلوب او حلوب البين، ليه؟ لانه بس تلمها بيطلع لك حليب من قلبها. في ضيعه بتسميها مثلا بالشوف بسموها حشه مشي، ليه؟ لانه انت وماشي بتحشها وبتاكل. فكل ضيعه في بعكار بيقولوا لها كعب الغزال، لانه هي من فوق هيك كثير حلوه مثل قرون الغزال، ومن تحت شلشها كثير بشع مثل كعب الغزال، فبسموها كعب الغزال. فتسميات مثل اللهجات عندنا بلبنان تختلف من ضيعه لضيعه، بيبقى زيت الشغله بس كل حدا بسميها كيف هو شايفها، ولا تسميه غلط ولا تسميه صح. السليقه اجت من وراء الحيوانات، يعني جدودنا اكتشفوا انه هالقصص انا فيي اكلها من وراء المعزه، من وراء الحجم، لانه الحيوان ما بياكل شيء مر او شيء سام، ما بياكل القصص السامه. يعني هلا المزارع طالع من شتويه خلصت المونه وفايت على صيفيه بعد ما بلش موسم الصيف، فعنده هول 3-4 أشهر الامن الغذائي تبعه كانت السليقه والقصص البريه يركز عليها وياكل ليبلش موسم الصيف الجديد. تعال نشوف هون، شوف اذا بنلاقي شيء. تعال ألف. هيدي هون لانه بالفي وفي رطوبه تحت الشجره بعدها ما يبست ما شلفت. هاي قرص عني هي وصغيره، شيء كتير طيب بالحياه وانا بحب اكلها هيك. هون عندي خسايسه طعمتها قريبه على الخس. اذا بتلاحظ صاروا شوي بتر، صار فيهم طعمه مره شوي لانه ما اكلوا شتي بالربيع، بس انا بحب هيك طعم البتر، يعني هيدي النكهه اللي بالاول كانها حاره وبعدين بيرجع بيمشي الحال. بالزهورات ما لازم اخلط كل شيء مع بعضه، لانه في عندي اعشاب بتعطيني انرجي بوستر، اذا انا بخلطها مع القصص يلي ريلاكسينج بكون عم بحرق سلاف جسمي. يعني انا خبايزه ما بحق لي اشرب كل يوم كوبايه خبايزه كاني عم باخذ انتيبيوتيك، فلازم افهم او انه اسال حدا بيعرف قبل ما اخلط انواع مع بعضها. بلشت سلي كان عمري تقريبا شي 6 سنين، كان ياخذني بيي معه، كان عندنا معزه وغنم وبقر وهيك، وكنت روح معه اسرح بالمعزه ونسلي انا وياه. اذا معصبه من شيء او تعبانه اجمل شيء على قلبي اطلع امشي شي ساعه وشوي ولم، ما بعرف امشي بدون ما ارجع معي شيء من الطبيعه. انا ما بيبسهم بالشمس، من 6 ل7 كثير منيحه اني يكون عم بحطهم يلحقهم شمس، بس بالنهار لما بتكون كثير شمس قويه وبتكون بتصير تاكسدهم تنزعهم اذا بحطهم فيها قبل الساعه 6، فالمفروض احطهم بفي بس فايت عليهم هواء تضل فيهم كل القصص اللي بتفيد. اقلبهم هيك كيف انا عم بعمل هلا، بقلبهم قلبي لانه اللي على الوجه بلشوا ينشفوا، ومن عشيه برجع بفوتهم لجوا، كمان ما بدي ندي عليهم، ندي بيهريهم، برجع بحطهم بالاوضه وبفتح الشباك فوق منهم، هيك بكون يبستهم كرمال اشربهم بالشتويه.